لوين اخذتينا هلا؟ على الغابة الاستوائية. هن كاتبين مغارة استوائية بسوريا يعني، بس هي أنا بعتبرها غابة يعني مو مغارة. تفضل. ما أحلى الشجر. وزت المغارة. هيك هيك شو هاي؟ كوسة؟ لا مو كوسة. كوسة بيطلع من الأرض يا حياتي. شو؟ ايه صح صح، هاي جوز الهند. لا مو صح، جوز الهند شجرة كبيرة. طيب شو؟ طيب شو هدول؟ والله بتشبه الكوسة، ماني غبية بس انه عن جد بتشبه. والله مبارك. عن جد مثل ما قالوا في فواكه كثير غريبة ومو معروف أصلا من فصل. بصير نفوت من هون؟ بصير. فعلا نشوف شو في. ليكن ها قاعدين الصبح. رحتوا برمتو؟ لا مشوا معنا مشوار. تعالوا. شو في هون نهر عاملين؟ سمك ايه تحية ليك. عم بمزح. السمك. ما في شيء، ما بعرف إذا جوا. تطلع ماوكلي. هذا موز. يمكن ما فينا نطلع لفوق، في شيء فوق فينا نطلع؟ ما بعرف. نروح نشوف إذا في شيء. من وين هلا؟ والله ما عرفت ولا شيء. تعال نشوف شو في هونيك لقدام. تعالوا ليزا، تعالي بتحبي هالشغلات انت. بدك تشرحي لنا شو هذا؟ شوي بتعرف؟ مدري شو هاي. لا قالوا شغلات غريبة مو موجودة إلى آخره، بس ولا درجة إنه ما نعرف ولا شيء يعني. مريم اشرحي لنا. لك ما أحلى الصبار. كان في وحدة مفتوحة هونيكا. وين؟ المشكلة ضيق هون، شيء حد بعض أو شيء. نرجع. خلاص مثل ما شفتوا هذا نبات ما بعرف شو والهداكا. هاي الشغلات الغريبة اللي قلنا لكم عنها، اللي قالوا لنا عنه، سمعنا عنه، انه نحن ما نعرف، اللي حياتنا ما رح نفهم شو هي. حتى الشجر مع بعض شجر. يلا ما بعرف شو هاد. مريم اكتشفت شغلة ما بنعرف شو هي. جايين نكتشف. شفت مين؟ يعني طلع هذا النبات المنشف للفم. للفم، الله. شبنا طفل بس إيه بس ما في منجا هذا منجا سادة. ولا هي البحيرة اللي كان مرتبة حلو كثير. أنا كثير بحب هالمانجا، هاي كثير طيبة المانجا إذا بتكون مستوية يعني كثير. أنا كثير بحب هاي مروحة. الناس تعالوا كل مكان. أنا كثير بحب هدول. كأنه ممنوع الفوتي لهون. ممنوعة؟ ممنوع يعني. حطوا باب انه ممنوع واحد يفوت. كل ممنوع مرغوب. خلص لازم ممنوع نجي. تعالوا خدوني. وين تحت؟ خلص خلصت لهون؟ لهون خلص؟ لا لسه تفوت هيك. يلا تعالوا نفوت لقدام نشوف شو. عمو بس لسه في لفوق تروح هيك. ومن هون؟ لا ما هون ما في. اها. غير رأيه. نطلع من هون؟ ما بعرف في شيء؟ بتوقع بنطلع على نفس المحل اللي كنا فيه. هذه فاكهة اللمبة الشهية. تعي تعي ليزا. الصبارة؟ لازم نكتب اسمائنا مثل العالم. كيف؟ ما معك شي مفتاح شي شغلة؟ أنا ما فيني أكتب حرف كامل، اسم كامل العربي. كيف معي؟ خلي القلم هون. ليرة؟ اسمك ليرة ولا ليزا؟ ليزا. ليزا ليك النقطة. هذه اللي علمتك إياها. خلص منيحة هيك؟ منيحة هيك. ننزل من هون؟ ما فيش. في طريق لتحت؟ من وين؟ حبيت. إذا خضرة لا تحوشي، شو بتعمل فيها؟ خضرة. مرة رح. شو بدنا نعمل فيها؟ هون جينا لحتى نطلب العصير كوكتيل. بيشتغلوه أول بأول عشان العالم يشربوه يكون fresh. ونطرناهم وفرجنا عليهم كيف عملوه، يعملوا عصاير. بس ما صرنا عارفين راسك. ما بعرف. هلا مباردات بطلت تمشي. بدها تصير مي براحتها اشبه. يعطيك العافية. بس خلي لي اياه معك يا معلم، ان شاء الله. علي صحن 6000. في صحون بدنا طن وبدنا برد. نحن كم حدا؟ 6 نحن؟ هدول لأنه علم قديش بدهم وقت غرنا؟ دقيقتين بس. بارد مو؟ جيبي شي ليمونات من هون. هيدا كوكتيلين من 4000 بشكل. ناطرين هون شو الصحون. ليش طلبت اثنين؟ أنا طلبت تدوق الغريب بس. حبيتي هاي؟ ما حبيت. هاي شو؟ طيبة هاي. هاي مو شرط تكون هاي طعمتها، في منهم اجوا مستويين، في منهم ما اجوا، في منهم خربانين، يعني يمكن. أنا بشر فيه. يا انبسطتوا؟ يلا خير. ما نجينا. تعي ماما. تعي. انبسطتي؟ تعيديها؟ نو عم بمزح. مريم مو على الضفدع، ضفدع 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 على شعرك. ممكن يكون جايبينها وغامزينها. ما حبيبي انبسطت؟ يعني بوجودك انا بنبسط وين ما كنت. بعيدة ليش بتحاول؟ انبسطتي لولو؟ جدا كثيرا. شو ناخذ من يعني هذيك الشجرة كلها بابايا قدام. في شيء بيحكي على عن جد عن جد.